السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفوا واحد الحصة اللي خاصة بلي فيغور دو ستيل ديال لا بواط ا ميرفي. بطبيعة الحال كنعرفوا بأن في جميع الامتحانات الجهوية كيكون بعض النقاط اللي كتجي بطبيعة الحال خاصة بهذا الدرس ديال لي فيغور دو ستيل، فبالتالي غادي نحاولوا ما أمكن باش نشرحوا أهم لي فيغور دو ستيل اللي كاينين في الرواية ديال لا بواط ا ميرفي اللي غادي نشوفوها في هذا الجدول هذا في هذا الطابلو. عندنا بيرسونيفيكاسيون. إذا لا بيرسونيفيكاسيون كاين بعض لي فيغور دو ستيل اللي بطبيعة الحال كيدلوا على البيرسونيفيكاسيون، بحال مثلا ان بيجون ديزي دي مو سي جولي. إذا عندنا ان بيجون ديزي دي مو، بطبيعة الحال حنا كنعرفو مزيان بأن لو بيجون نو بو با بارلي، إذا ما كيقدرش يتكلم. هذا الطائر اللي هو مثلا نقولو الحمامة، داكوغ، ما كتقدرش تتكلم. إذا هنا حيتاش عطينا واحد الوصف اللي هو نقدروا نقولوا ديال اللي كينطبق على الانسان، على لي بيرسون، عطيناه هنا واحد الطائر، فبالتالي هذه سي اون بيرسونيفيكاسيون. هنا عاود في لا دوزيام فراز عندنا لا بويار شونتي، لا بويار شونتي. اذا لا بويار هذه واحد يعني اداه ديال المطبخ اللي فيها مثلا كنسخنوا الماء مثلا، داكوغ، بحال اللي كنقولوا المكراج الى اخره. فاذا هاد الاداه ديال المطبخ بطبيعه الحال ما يمكنش باش تغني. اذا هنا فقط كنديروا بحال واحد التشبيه ديال ملي كيكون كيصفر مثلا، كيكون سخن الماء. اذا هذا كنقولوا بانه فوالا بحال اللي كيغني. اذا هذه كذلك سي اون بيرسونيفيكاسيون. troisième phrase عندنا لو سوليي اون روب دور s'attarder à l'horizon. إذا لو سوليي اللي هو الشمس بطبيعة الحال اون غوب دور. إذا هنا كنشبهو بأن فوالا بحال اللي عندنا لو سوليي بطبيعة الحال لابس واحد يعني مكسوب الذهب إلى آخره، فبطبيعة الحال هذه كذلك سي اون بيرسونيفيكاسيون. الدغني اكزومبل هو لي بتيت فلام دونسي. لي بتيت فلام دونسي، إذا ديك يعني اللهب الصغير ديال النار، يعني بطبيعة الحال كيرقص، وهذا بطبيعة الحال كذلك كتسمى سي اون بيرسونيفيكاسيون، داكوغ، لأن كذلك فيها واحد التشبيه بأنها بحال اللي كتراقص ديك الألهبة ديال النار. غندوزو للميتافور. الميتافور ما ميموار ايتي اون سير فريش. بطبيعة الحال في الشابيتر الأول كاين هاد الجملة ما ميموار ايتي اون سير فريش. إذا هنا بطبيعة الحال عندنا واحد التشبيه اللي ما فيهش أداة تشبيه، داكوغ، عندنا اون كومباريزون سون اوتي دو كومباريزون، فبالتالي كتسمى ميتافور. إذا ما ميموار، الذاكرة ديالي كنشبهها بطبيعة الحال بأنها ما كتنسى حتى شي تفاصيل، بأنها دائما جميع الأحداث كتبقى مسجلة في الذاكرة ديالي. بطبيعة الحال هنا بطبيعة الحال عندنا اون ميتافور طالما ما عندناش أداة تشبيه، ما عندناش بطبيعة الحال كوم أو لا تيل إلى آخره. كو تاريف-t-il chien galeux. كو تاريف-t-il chien galeux، نفس الشيء بطبيعة الحال. هنا عندنا واحد التشبيه كنشبهو بطبيعة الحال ديك الطفل بواحد يعني بكلب، فوالا بكلب بطبيعة الحال galeux يعني مريض. نفس الشيء هاد التشبيه هذا ما فيهش أداة تشبيه، فبالتالي بطبيعة الحال كنقولو ميتافور. Elle me demanda si j'avais l'intention de braire pendant longtemps encore. هنا بطبيعة الحال هاد الجملة كنتذكروا بأنها بطبيعة الحال ملي كان سيدي محمد كيحس بالآلام إلى آخره، ملي كان توفى ديك لو كوافور يعني في لو كارتيي، فكان بطبيعة الحال كلشي كيبكي إلى آخره. فهنا كتقول الأم ديالو كتقول له يعني فوالا وقف، ما تبقاش تبكي إلى آخره. بطبيعة الحال هنا البكاء ديالو كيتشبه بحال نقولوا حنا النهيق ديال الحمار، فهاد بغاغ هو لو كري دو لان. فبالتالي نفس الشيء هنا عندنا واحد التشبيه ديال الطريقة اللي كان كيبكي بها هذا الطفل بطبيعة الحال بدون استعمال أداة التشبيه، فبالتالي كتبقى دائما اون ميتافور. هنا في troisième exemple tu es un cadavre et je n'aime pas toucher les charognes. إذا هنا بطبيعة الحال عندنا التشبيه
ديال الجسد ديال هذا الطفل اللي هو بطبيعة الحال كان مريض إلى آخره. إذن je n'aime pas toucher les charognes. les charognes هما بطبيعة الحال إذا بغينا نقولوا الجثة، داكوغ، الجثة ديال أولا الجثث ديال الحيوانات. إيبربول، إيبربول اللي كنعرفو بطبيعة الحال هذه واحد الفيغور دو ستيل اللي كتكون كتميز بالمبالغة الشديدة. إذن عندنا elle posait 1000 questions à ma mère. elle posait 1000 questions à ma mère. بطبيعة الحال هاد الجارة ديال الأم ديال سيدي محمد كانت كتسأل بزاف وكتسأل كتير الأم ديالو، فبالتالي بطبيعة الحال هادي سي اون ايبربول، يعني كانت كتبالغ في الأسئلة، فبالتالي هادي سي اون ايبربول. دوزيام اكزومبل les femmes continuaient leur éternel voyage. إذا هنا بطبيعة الحال كنقولوا بأن الأمهات كيكملوا يعني السفر ديالهم بطبيعة الحال الأبدي إذا بغينا نقولوا وبدون رجعة. فهنا بطبيعة الحال هاد éternel voyage هذه فيها واحد المبالغة شديدة جدا. هذاك الشيء علاش بطبيعة الحال هاد لافراز راها كتعتبر اون ايبربول. des siècles passèrent. des siècles passèrent إذا قرون كتمر. بطبيعة الحال هنا كذلك كاينة واحد المبالغة، بحيث كنبغيو نقولوا بأن فوالا الوقت بطبيعة الحال داز بزاف ديال الوقت، داز وقت طويل، ف دي سياكل باسيغ. إذا بطبيعة الحال هنا واحد المبالغة كذلك كبيرة. des torrents de larmes inondèrent le visage. des torrents de larmes inondèrent le visage. نفس الشيء بطبيعة الحال كنشبهوا بأن يعني الإنسان كيبكي بطبيعة الحال بكاء شديد، فبطبيعة الحال كاين بزاف ديال الدموع في الوجه ديالو. إذا كنشبهوا السقوط والنزول ديال الدموع بطبيعة الحال من الأعين بأنها فحال واحد الفيضان في الوجه ديال بطبيعة الحال هذا الشخص اللي كيبكي. إذا هذه كذلك سي اون ايبربول لأن فيها واحد المبالغة شديدة. كاينة لونتيتيز. Premier exemple, pour y renaître, il fallait d'abord mourir. إذا بطبيعة الحال عندنا هنا دو فيرب اللي عندهم يعني معنى يعني معاكس تماما. داكوغ، سو سون دو زونتونيم دو كونترير، renaître و mourir. فبالتالي هذه سي اون انتيتيز. l'exemple الثاني ceux-ci en rient, ceux-là en pleurent. داكوغ، إذا هادو كيضحكوا والآخرين كيبكيو. إذا عندنا غي وعندنا بلور. le verbe rire ou le verbe pleurer. بطبيعة الحال ce sont deux antonymes, ce sont deux mots, deux verbes contraires. نفس الشيء. إذا هذه c'est une antithèse. Troisième exemple, عندنا ma mère m'aspergea d'eau bouillante et d'eau glacée. داكوغ، إذا بويونت يعني الماء المغلي الساخن جدا، وغلاسي طبعا هو الماء المثلج. فبالتالي نفس الشيء، يعني الساخن جدا مع المثلج. إذا هذه سي اون انتيتيز. une voisine poussa un cri de joie ou un gémissement de douleur. إذا عندنا لا جوا وعندنا لا دولور. نفس الشيء، هادو كلمتين اللي عندهم معنى متعاكس. إذا الفرح والألم. فبالتالي حتى هذا الاكزومبل الاخر راه سي اون انتيتيز. هنا عندنا l'anaphore. à 10 ans on est presque un homme, à 10 ans on parcourt tout seul le quartier. اذا كنشوفوا عندنا هنا دو فراز اللي كيبداو بجوج بهم ب à 10 ans à 10 ans. داكوغ، عندنا à 10 ans وكذلك الجمله التاليه كتبدا ب à 10 ans. اذا هذه سي اون anaphore. الجملة الثانية non, je ne voulais pas dormir, je ne voulais pas pleurer. إذا نفس الشيء عندنا je ne voulais pas, je ne voulais pas. D'accord. إذا هذه c'est une anaphore. Troisième exemple, je savais qu'une journée s'ajoutait à une autre, je savais que les jours faisaient des mois. إذا je savais que ou je savais que. نفس الشيء. هذا le troisième exemple c'est une anaphore. هنا عندنا l'oxymore. des nuits blanches qu'elle avait passé à gémir. يعني ليالي بيضاء بطبيعة الحال
دوزاتها كتعاني فيها، يعني ما كتنعش، دوزت ليالي بيضاء. فبالتالي عندنا نوي اللي بطبيعة الحال كتعني الليل، كتعني السواد، وعندنا بلانش. فالسواد مع البياض بطبيعة الحال مثال، يعني كلمتين اللي عندهم معنى معاكس جاو حدا بعضياتهم، فبالتالي هذه سيت اون اوكزيمور. Sans toi le soleil deviendra froid. اذا بلا بيك راه الشمس غادي تولي بارده. اذا لو سولاي او فخوا، حنا كنعرفوا لو سولاي بطبيعه الحال راه بطبيعه الحال دائما كيكون حارق، والشمس يعني الحراره الى اخره، ولكن مقرونه هنا بطبيعه الحال بانها بالبروده، فبالتالي بطبيعه الحال هذه سيت اون اوكزيمور. ندوزو لا غراداسيون. J'ai 6 ans. L'année prochaine, j'en aurai 7 et puis 8, 9 et 10. هنا كنشوفوا بان فوالا كاين واحد لا غراداسيون اللي هي كرواسونت، يعني تصاعديه، بحيث اليوم دابا عندي 6 سنوات، العام الجاي غيكون عندي 7 سنين، من بعد 8 سنين، 9 سنين، ومن بعد غادي نكمل 10 سنين، وملي غنكمل 10 سنين بطبيعه الحال راني غادي نكون كبرت وغنولي راجل. داكوغ. هنا بطبيعه الحال هاد الجمله اللي كيقولها بطبيعه الحال سيدي محمد، اللي كان دائما كيفكر وكيتمنى غير فوقاش يكبر. اذا هذه سيت اون غراداسيون. L'exemple الثاني عندنا les cris des enfants s'étaient transformés en torrent, en cataracte, en bruit de rafale. نفس الشيء. إذا هنا بطبيعة الحال عندنا ce qu'on appelle une gradation croissante، نفس الشيء تصاعدية. علاش؟ لأن عندنا هاد الصراخ ديال الأطفال اللي كيتحول بطبيعة الحال، دزنا من طورون كاتاراكت بغوي دو رافال. بطبيعة الحال بغوي دو رافال اللي هي أقصى درجة ديال الصداع اللي بطبيعة الحال ممكن تكون. داكوغ، يعني الضجيج بطبيعة الحال المبالغ فيه. L'énumération, dans ma boîte à merveilles, il y avait des clous, des boules de verre, des anneaux de cuivre, un minuscule cadenas sans clé, des encriers vides. بطبيعة الحال هذه المحتويات ديال لا بواط ميرفاي ديال سيدي محمد، فكنشوفوا بطبيعة الحال بأن فيها فوالا مسامير، وفيها يعني قطع ديال الزجاج، وبطبيعة الحال ديال النحاس إلى آخره. فبالتالي هذه سيت اون انيميراسيون. هادو أهم لي فيغور دو ستيل اللي كاينين في الرواية ديال لا بواط ميرفاي. بطبيعة الحال إذا كان عجبكم هذا الفيديو فبالتالي ضغطوا على الزر إعجاب، وإذا كان عندكم شي سؤال أو لا بطبيعة الحال شي تعليق ما تردوش، يعني باش تكتبوه وغادي نجاوب عليه بطبيعة الحال. واللي باقي ما اشترك شي في القناة يشترك باش دائما يوصلوا الجديد، وبالتوفيق والنجاح لجميع التلاميذ ديال أولاباك.